بصراحة أول شيء نبدي به نشكر رابطة وجمهور النجف على استقبالهم، وبصراحة صار لهم كم يوم بالتواصل الاجتماعي استقبال جميل، نشكرهم. طبعا هو ديربي، يعني هذا فد شي يعني من فتحنا عيوننا وشجعنا نادي كربلاء، فد شي حلو يعني بصراحة جميل. جمهورنا اليوم جمهورنا حاضر بقوة. بعد جاي بعد. وجايين بعد هواية، واحنا جمهورنا صارنا كم موسم الحمد لله والشكر، جمهورنا رد عافيته ورجع العميد. حبيبي كابتن. رجع العميد. ان شاء الله ان شاء الله راجعين. احنا هذا جمهورنا نصه جاي، وبعد كوسترات جايين، وحتى رئيس الرابطة بعده ما واصل خطيه، بقى اخر شيء يجي، اخر واحد اللي يجي. وان شاء الله نريد ديربي يطلع يعني حلو، بيليق باسم الكره العراقية، وان شاء الله كربلائيه، انا اتمناها اثنين ان شاء الله. طبعا من مدرج كربلاء الى مدرج نادي النجف. كابتن اليوم شلون اجواء المباراة؟ اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، الاجواء حلوة والملعب حلو والجمهور يعني اتمنى كله يتكاتف، كان يعني جمهور الكربلاء والنجف يعني نكون احنا واحد، نعوف الاساءات نعوف كل شيء، نجي نشجع الفريق، خلص فاز فاز خسر خسر، وضيفنا كربلاء وعلى راسنا اهل كربلاء، كل واحد بيهم وكل واحد اجى وشجع. واتمنى من جمهور النجف يتكاتف ايد واحدة، رجاء ما نريد كل من مكان وكل من يحكي على ذاك ويحكي على هذا، كلنا نعوف نظني وكل احنا اخوان. اجواء المباراة مباراة مثالية، اجواء حماسية، كربلاء والنجف واحد، ماكو فرق بيناتنا ان شاء الله، ونرحب بهم كل الترحيب. هذا جمهور كربلاء احنا وقدمنا لهم الضيافة وسوينا لافتات راح تنزل الملعب، نرحب بجماهير كربلاء ونادي كربلاء والعميد الكربلائي، فد شوية راح ننزلها بالمدرجات على مود ما خاطر تعرف الناس النجف وكربلاء واحد، كل فرق ما بيناتنا. الله وكيلك الفوز للنجف 3 زين، ورايحين للمربع والله زين. حسين القوزي اريدك تقوم ان شاء الله قوم. لا لا ما يقدر والله ما يقدر. الاجواء جميلة مثل ما جاي تشوفها، جماهير كربلاء وجماهير النجفيه، احنا اخوان، نفوز نخسر نبقى احنا والنجف واحد ان شاء الله، جمهور واحد، احنا يجمعنا حب كرة القدم، كرة القدم توحد وليس تفرق، وان شاء الله بالتوفيق للفريقين، بس ان شاء الله اليوم فوز عميد كربلاء 2-0. احنا اول شيء حابين نشكر رابط وجمهور النجف على حسن الضيافة والاستقبال. انت تشوف بعينك يعني ما شاء الله يعني اجواء حلوة مال تليق بالديربي الفاتح الوسط، ان شاء الله نتمنى نتيجة تليق بهذا الديربي، ان شاء الله نتمنى احنا اداء ونتيجة ان شاء الله. الاجواء كلش حلوة وجمهور حلو، جمهور كربلاء وجمهور النجف كلش حلو، وان شاء الله نتمنى فوز كربلائي. ادنى عتب جمهور كربلاء يستحق يقعد هيك مكان؟ لا يستحق لو لا، كراسي مكسرة، الملعب كله نظيف، بس ملعبنا هنا احنا وسخ، يعني من يجون ملاعب كربلاء هيك ارد انت اريد ارد منك. هي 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 بعد انهي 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 وياي وياي هالهولة هالهولة هالهولة. والاجواء حلوة، واحنا وكربلاء رايه واحدة، ماكو فرق، يفوزون بالعافية عليهم، نفوز بالعافية علينا. وجمهور وعى وهسه ضيفناهم الولد، وان شاء الله خير. جمهور النجف ان شاء الله احنا رايه واحدة، نجف وكربلاء راية واحدة ان شاء الله. ان شاء الله ثلاث نقاط الغزلان البادئ بالتوفيق ان شاء الله. اجواء المباراة حلوة وان شاء الله الفوز نادي النجف، واهلا وسهلا بجمهور كربلاء وتحياتي جمهور النجف، وان شاء الله فوز النجف ان شاء الله. تحياتي لك كابتن علي. الاجواء اليوم كلش حلوة، والوقت بعد احلى، 7 واليوم جمعه راحة، وجمهور كربلاء نقلهم على راسنا اليوم. اليوم النتيجة 3-0 للنجف. حبيبي كابتن علي، ان شاء الله النتيجة تليق بالنجف وجمهوره، ان شاء الله 2-1. شلون اجواء الديربي اليوم؟ والله طبعا بالبداية تحياتنا القائمين على الدوري العراقي، هالسنة تباشرنا بخير وان شاء الله جاية فرحه واخوه واعزاء الكل، بس هي المنافسة موجودة. من خلال منبركم رحبنا بجمهور كربلاء وتحياتنا لهم، هم اهل الدار واحنا الضيوف، وتحياتنا الكل مشجع يحب السلمية. حبيبي اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، نفس ما تشوف انت ديربي عن حق وحقيقي، رسالتنا الى كل الاعلام هذا هو ديربي العراق الاول، ان الديون منافسه موجودة ومنافسه شريفه، كربلاء اخوتنا وقلوبنا مفتوحة لهم قبل بيوتنا، واهلا وسهلا بهم، وان شاء الله بالتوفيق. للفريقين والنادينا. يا ولد وياي ويانا دي وياي، واحنا جينا لكل مدينة، واحنا جينا لكل مدينة، والفوز باذن الله باذن الله لينا. نرحب بكم بمعرض كرة ونرحب بجمهور كربلاء. هذا ديربي الفرات الاوسط، هذا به نديه واثاره، وان شاء الله فوز للنجف.